ام الجمال الربيعي قصيدة عطفية لشعر محمد عبد القوي حسن اهديها لكل اصدقائي بقناة صحافة واعلام من شعر العامية النصرية وردة محبة سنينك من وردتين الاماكن يطلع فهارس عبيرك من امنيات سحر داكن هذا الجميل النبي دي عبك في صبح البوادي ترسي عيونك حنينة تدخل فهارسك اغاني انا من حنانك بسافر ومن جنان الجناين بصبح من الصبح غافر نزلة عيون المداين يا غربتين الاماكن يا فردتين حب بكرة هاتوا البحار العفية صبوا لسنينها الابية يمكن سعدت الحبيبة تعطف مرة عليك منك اجاويت بتطلع تكتب تراول ضربنا سنك نخيله ببكرة عنك وما جدرت اقدر فرحة ضروبي بطمرك نشوت عيوني بسحرك انا من اماسي الاماسي طالع اغني لشعرك نازل اغني فعرفك يم الجمال الربيعي ام النسيم والامانة وردك فبستان فوادي سحرك علي ينادي وانا من صباح الصباح طالع يا ست الملاح ماسك في يدي ورودي عودي تعودي اعودلك جودي تجودي اكلك نسمى على الخد بردة لمسى على جبين فؤادك هاتي كسان المحبة صبي نبيزي الاحبة نطلع جميعا احبة نجلس علاني الرضاكي نسبح في شطين هواكي يا بنتي نسمتنا سايم سحرك على الخد داكن من بين فهارس عيونك بسكن في كل الاماكن سحرك مدوش اي حد وردك بيملاني ود وفعز حري وبردي بلاقي نعايش ربيعي وانتي لجلبي تسيعي هاتي كوس المحبة نشرب لحد السمالة نرجس معا نجمللنا نكتب هوانا لعبرنا ونعيش سواعات التوحد بين جلبي شوقك وشوقنا انتي يا حلوة جمرنا وانتي حرية عمرنا منك وليك الجمال الفين تلاتة ومحال حدش يكون زي حسنك او زي روحك وفنك يا معايشان الاماني ومدوجان الاغاني وموريان العجايب دايب انا والله دايب بين نظرتينك يا سحرة هاتي دلالك برجة واكسي ودادك حنينك طلع كما الشمس شرجة يا سيدنا ربي بسنينك واطلع اضل لعليك وافرش عبيري لعنيك وابني حنيني مداين تسكن مشاعرك في روحي بوحي لجلبي في دوحي سفري في مهج والسنيني واكسب ورودك حنيني واهب انا العمر ديك هاتي يا حلوة ديك افرد اليها الاماني واكتب اليها الاغاني يا كل روحي وكياني عايش في خضرة وديك هايم فاصحر عينيك شجرة وضل ليلة ليك خش بامان بين ضلوعي وتوزعي بالربوع تجوى ضلوعي بوجودك تسعد نسيمي بورودك اقعد ادند بعودك وانتي تغني بصودك قصة هوان العفية يم الجمال الربيعي شعر واداء محمد عبد القوي حسن قناة صحافة واعلام بنت الحلال اغنية من كلمات الشاعر محمد عبد القوي حسن اهداء ردا على اغنية بنت تيران للمطرب الفنان الشعبي حسن شكوش انا بنت الحلال اللي بدور عليها في سهول الجبال وتلولها هلجيها هلجيها البدر منور في سماية والجمرة بتسكن مرماية وبطول الاوجات بنجيها وفي كل الجهاد بنغيها وشايفها بتمد يديها والنيل يجري من تحتيها وتجنب بستين هواها تتمنى ترضيها ودي بنت الحلال يعيني اللي بدور عليها سكناني سكناني وعجباني في حلمي رسماني رسماني في هدوء وسلمي وان علمي بيقول لي علمي الناس كن بالننة عنيها وعنيها السكنانة تريها وقليبي بحنان يرويها وظهر الجنان حوليها بتضلل عليها ودي بنت الحلال يعيني اللي بدور عليها من الهند ومن السند وممكن تكون مصمار بالود اللي يرده روحي هلاقيها هلاقيها في الحال تتخبع في ضلوعي جوه وحتسكن ربوعي بجوه وارويها بدموع الصمرة في كل الأحوال ودي بنت الديران يعيني اللي بدور عليها ومشينا المشاوير طوالي ولجتها سكناني جبالي وقلت لها يا حلوة تعالي أهديك جليبي ورسمالي جالت ليه يا حياتي يا عمري أنت اللي أحلم بك طوال عمري هليت في حياتي يا جمري بستيني أدخل رويها أشجاري أسكن وسطيها وصماري وصماري اللي بده فيها لإديك الحلوة أهديها ودي بنت الحلال يعيني اللي بدور عليها كلمات الشعر محمد عبد القوي كتبت في يوم الخميس الموافق اتنين يوليو الفين وعشرين طبعا حسن شاكوش مضرب شعب جميل وغنى بنت الجيران وكانت أغنية راعة جدا وكانت مرحلة التحول في حياته الفنية وكل الصحف والمجلات كتبت عنها وكان حسن شاكوش في الفترة دي ما كانش أعلى خطوبته وبعد نجاح الأغنية وبعد السيد الكبير العالي الأغنية اللي حافظها كل ناس صغار وكبار أعلن خطوبته وخطب وبعد خطب يوم سبعة في شهر ستة وشهر يونيو وفصل يوم سبعة وعشرين فصل الخطوبة طبعا كل الصحف كتبت عن الفصال الرجل جال جسمه ونصيب ولكن طبعا هو حاليا دلوقتي أنا دخيلت أن حسن شاكوش بيبحث عن بنت الحلال فأنا كتبت أغنية بنت الحلال ردا على بنت جيران ولو حسن شاكوش عاوز يغني الأغنية يتفضل يغنيها مع الاحتفاظ بطبعا اسم المؤلف عليها طبعا أنا بحب حسن شاكوش من مطلبين جميلين اللي هو طبعا عنده صوت مميز ومختلف طبعا وسواء اتفقنا مع أغنيات المهرجانات أو اختلفنا لكن أعتقد أن أغنية المهرجانات موجودة يكفي أني لها روادها والناس بتحبها احنا خلينا مع الجهور ولكن أنا أعتقد كمان أن كلمات بنت جيران أنا كتبت دراسة أنا كلمات محترمة وكويسة احنا عايزين نرتكب الكلمة الكلمة لأنها هي أساس الأغنية الكلمة في البداية وإذا ارتكنا بالكلمة هتكون الأغنية طلعة يعني بتاعد عن الكلمات اللي هي هابطة نبتعد عن الكلمات اللي هي يعني بتاخدش الحياة ونكتب كلمات جميلة أو محببة يعني كويسة رومانسية حلوة عايزين نعيد زمان الرومانسية من جديد والأغنية الشعبية يعني لها روادها وليها محبية وأعتقد أن حسن شاكوش يعني عنده الأدوات اللي تؤهلوا أنه هو يكون فارس الأغنية الشعبية في مصر حياتي ليك يا بعلي وتحياتي لكل اللي سمع الكلمات وصباحكم نور من الرحمن محمد عبد القوي حسن ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر